السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة موستا كيتشن. اليوم جات لكم وصفة جديدة، هي كيكة بالطبقتين من الفوق. تجي خفيفة بزاف بنينة. اول حاجة في بول نديرو جوج حبات بيض ونص كاس تاع سكر كما شفتو. كاس اللي استعملته تاع 200 مليلتر، زدت عليهم قرصة ملح، خلطهم مليح بالباتر، نطلعهم يعني قد ما السكر تاعنا يذوب. من بعد نزيدو عليهم باقي المكونات اللي هما الزيت. درت عليهم 4 كاس تاع الزيت كما راكم تشوفوا. يعني كل خطره كل ما ندير مكون راح نخلطهم بالباتر مليح. بعد ما نخلطهم مليح بالباتر راح نزيد عليهم تاني كاس تاع حليب باش الكيكه تاعنا تجينا خفيفه. كما قلت لكم هنا زدت عليهم كاس تاع الحليب وزيدوا تاني نخلطوهم مليح. دروك نروحو نزيدو المكونات الجافة. قبل ما نزيد المكونات الجافة عفوا نزيدو عليهم شويه تاع لافاني. انا لافاني اللي استعملتها ليكيد، نتوما تقدروا تستعملوا اي نكهه ولا تقدروا تستعملوا لافاني بودر يعني. هنا زدت عليهم كاس تاع فرينه. هي في الحقيقه درت كاس ونص، في الاولى خلطت معاهم غير كاس. درت عليهم تاني نص كاس تاع الكاكاو اللي يرفد 3 مغارف كبار، وزدت عليهم زوج ساشيات كبار تاع ساشيات تاع خماره تاع 10 غرام 10 غرام يعني 20 غرام. نغربلهم مليح، من بعد نخلطهم بالباتر قبل ما نشغله كما يقولوا، قبل ما نشعله. من بعد نخلطهم مليح يعني باش هذاك المكونات الجافه ما يطيروش علينا. على هذيك نخلطوهم قبل، من بعد نروحو نشعلوا الباتر. هنا قسمت الكميه يعني على زوج خضرات، خلطت الدفعه الاولى من بعد زدت الزاوجه. من بعد راح تشوفوا الخليط تاعكم يعني شويه خفيف. على هذيك من بعد زدت له نص كاس تاع الفرينه، ما بغيتش نزيدها في الاولى، قلت اونكا تجيني ثقيله ولا ما بغيتش نزيدها. على هذيك حتى من كملت باش زدت عليهم نص كاس اللي بقالي. من بعد نخلطوهم مليح هكا بالسباتول. كما تعرفوا ديفا ما تخلطناش مليح بالباتر، خلطهم مليح بالسباتول، هذا هو القوام اللي تحصلوا عليه. من بعد نروح نديرها في مول تاع قطره تاعه يرفد 26 سنتيمتر، هو جي هكا ماشي عالي بزاف. هي الكيكه تاعنا ما طلعناش كاع هذاك يعني الارتفاع. ندهنوه بشويه زبده، من بعد نديروه ورق الطاي باش الكيكه تاعنا ما تلصقناش. نفرغوا المول تاعنا، ندالي واحد 20 دقيقه هكا مانيش عاقله نيشان. نخبطوه هكا قبل ما ندخلوه للكوشه باش نخرجوا كما دوك فقاعات الهواء اللي فيه. من بعد ندخلوا العود تاع اسنان ولا عود تاع الشوا، كي نشوفه يخرج لنا ناشف نعرفوا الكيكه تاعنا راهي طايبه. من بعد نروحوا نقلبوها في طبسي ونقلعوها البابي كويسون يقلع لنا بكل سهوله. دروك رايحين الكيكه تاع نشوفوا كيفاه جاتنا خفيفه. الكيكه كيما شفتوا ما كانش فيها مكون بزاف وجينا خفيفه. من بعد عندي هذا السيرسو اللي نحلو تبلع كيما تبغوا نتوما، درته فوق في الكيكه تاعي. من بعد راح نسقيها بنص كاس تاع قهوه. هنا قهوه عادي تاع اللي نشربوها ماشي نسكافي. هنا قبل ما تسقوا الكيكه تاعكم لازم الكيكه تاعكم تكون بارده، يعني فري بارده غايه، يعني ما تخلوهاش حاميه. باسكو ديجا القهوه تاعي كانت حاميه، ما باش يكونوا زوج حامين، لازم وحده فيهم تكون بارده، حاجه تكون بارده. بعد نروحو نوجدوا الكريمه اللي هي 4 كاس تاع سكر، زدت عليهم 6 مغارف كبار تاع فلون. انا كان عندي تاع لافاني، نتوما تقدروا ديروا تاع كراميل. زدت عليهم 2 مغارف ونص تاع مايزينا وثلث كيسان تاع الحليب. هنا في بلاصه الفلون تقدروا تستعملوا حبه بيض، لما كانش عندكم فلون ما كنتو باغيين ديروه تقدروا ديروا حبه بيض. نخلطوهم هكا بارد في بارد، بعد نروحوا نديروهم فوق الغاز نخلطوهم حتى يولوا عندنا كريمه بهذا الشكل كما راكم تلاحظوا معايا. من بعد نروحوا نفرغوها ديريكت فوق الاخر الكيكه تاعنا. هنا زدت عليهم عذر تاع الكراميل، نتوما تقدروا ديروا لافاني. من بعد نروحوا نديروهم فوق الكيكه تاعنا كما قلت لكم بعد ما كانت شربت مليح هذاك القهوه. نتوما تقدروا ما تسقوهاش، انا بغيت نسقيها ما نبغيش الكيكه تاعي تكون ناشفه. من بعد ندخلوا الكيكه تاعنا في كونجيلاتور تبرد لنا شويه، قد ما دير لنا هكا شغل قشره من الفوق باش كي نديروا الطبقه الثالثه
تبقى زوجة عفوا، تكون قاضبه روحها. هنا درت كاس وربع تاع حليب، هذا الكاس يرفد واحد 170 هكا مليلتر، نص كاس تاع سكر بنفس الكاس يعني، ودرت عليهم واحد 3 تاع مغارف تاع الفارينة، زدت عليهم تانيك 2 مغارف تاع الكاكاو، نخلطوهم مليح. من بعد ما طيب لنا الكريمه تاعنا تحصلوا على قوام شويه كثيف، بعد زدت عليهم مغرفه تاع الزبده، خلطوهم مليح باش هذيك الكريمه تاعنا تطلق شويه روحها، هي ما تجيناش خفيفه، تجينا شويه ثقيله. نخبطوهم مليح كيما هكا، من بعد نزيدوا عليهم مغرفه كبيره تاع الزيت باش تعطينا هكاك شغل لمعه الكريمه تاعنا. بعد هاد الكريمه بعد ما نخلطها مليح راح نديرها في بوش باش تسهل عليا الخدمه، باسكو كيما تعرفوا الكريمه تاعنا راهي ثقيله، على هذيك ما تساعدنيش كون نديرها ديريكتومون بسباتول ما راهيش ليكيد. درتها في بوش كيما هذه كيما تاع سيليكون، نديرو هكاك شغل خطوط. بعد ما كانت الكريم باتيسير تاعنا بردت، خليتها واحد نص ساعه هكا في كونجيلاتور، بعد زدت عليها الكريمه تاع الشيكولا كيما شتو هكا. مين نديرها بس لابوش هذيك تعطيناك شغل الطبقات تكون متساويه من كل الجهات، من بعد نسقمو هكا بسباتول. بعد تاني كي نسقموها كامل راح ندخلوها في كونجيلاتور تقدر بروحها، يعني هذه ما غاديش تطول بزاف، ديجا هي راهي ثقيله، يعني نقرعوا لها غير شويه تجمد ماشي بزاف، واحد ربع ساعه هكا ونخرجوها. هاد الكيكه انا صراحه كانت لانيفيرسير تاع ماما وبغيت ندير لها حاجه سامبل، على حاجه سامبل كنت باغي ندير لها حاجه اللي تكون فري شابه طاقت شابه، بصح ما كانش عندي الوقت لانه في هذاك النهار هي خرجت وخفتها ترجع بكري. تفكرت قلت اليوم لانيفيرسير تاعها ندير لها حاجه سامبل اللي يعني توجد بالخف، خاطش ما كانش عندي مكون بزاف في الدار، ما كانش عندي ثاني كس الوقت باش ندير لها حاجه فري شابه. خفتها كيما قلت لكم ترجع بالخوف، وزينتها التنسيق هكا خفيف، كتبت لها هكا هذه الكتبه كيما راكم تشوفوا، ما ديروش عليها لانه شغل خسرت لي شويه. هذه الكتبه درتها باللاكريم شونتيي اللي كانت بقات لي من التريليتشي الوصفه اللي فاتت، الفيديو اللي قبل هذا اللي مازال ما شافاش راح اخليه لكم في صندوق الوصف ولا في اول تعليق. المهم تلقاوه قبل هذا. هنايا قلت لها روحي انتي تقسميها، كانت حاجه سامبل، هي ما كانتش في الدار قلت لكم. مين جات قالت لي شراكي ديري وكاع، ما بغيتش نبين لها، بصح هي كما تعرفوا فاقت. الام تاعي عندها قناه تانيك تاع الطبخ وحلويات، اللي بغاو يشوفها راح اخلي لكم تاني تحت في صندوق الوصف ولا في اول تعليق. اسم القناه تاعها لمسات مستغانميه حره، اللي بغيتو تانيك تروحوا تشتركوا عندها في القناه نكون ممنونه بزاف. هذه هي الكيكه تاعنا، جات خفيفه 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 وبنينه بزاف، ما تصدقوش حال تجي بنينه. زينتها تزيين خفيف كما قلت لكم. و تاني كان عندي شويه بنان درته من الفوق، ان شاء الله تكون عجبتكم وكانت خفيفه ظريفه عليكم. وغدوه من داك تاني صبحت بنينه على النهار اللي درتها فيه. هذه الوصفه ان شاء الله تكون عجبتكم. نتلاقى في فيديو جديد والسلام عليكم.